السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم في صفحتكم وفي قناتكم وفي محلكم، محل أثاث ثقة. خوتنا اليوم جبنا لكم غرفة نوم جديدة، حاجة جديدة دخلت المحل أثاث ثقة كما راكم تشوفوا فيه. هذه هي غرفة نوم كلاسيك فانجي، غرفة نوم كلاسيك فانجي اللي مخدومة كامل en bois hêtre. خوتنا كما راكم تشوفوا فيها trois portes coulissantes، رايه الله يبارك. خوتنا كما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله. شوفوا هذا ال motif في الباب panneau، حاجة الله يبارك. خوتنا تقدر منا تفتح la porte تاعك، تقدر منا تفتح la porte تاعك، حاجة ما شاء الله خوتنا. وشوفوا ال reflet في الباب panneau، حاجة الله يبارك خوتنا. هذه هي la chambre classique فاندي كيما راكم تشوفوا فيها، bien finie، حاجة ما شاء الله خوتنا، مخدومة هنا في الجزائر، يعني التصنيع في الجزائر خوتنا، حاجة ما شاء الله. راح نشوفوا التقسيم الداخلي تاعها خوتنا. في الجهة اليمنى عندنا quatre étagères، la chambre خوتنا نقية من الداخل ومن برا كما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. والحاجة اللي تميزها خوتنا هذا ال montant، شوفوا شحال عريض خوتنا، شوفوا ال montant تاعها شحال عريض، وبال 45 هنا خوتنا، هنا راهي بال 45، حاجة الله يبارك. كما قلت لكم الغرفة نقية من الداخل ومن برا، فيها quatre étagères في ال côté gauche plus le bas 5 étagères، عندكم كذلك quatre étagères في ال côté gauche côté droit خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك خوتنا. الغرفة نقية من الداخل ومن برا. في ال côté milieu خوتنا، في الباب milieu كيما راكم تشوفوا عندنا étagère plus espace pour la tringle خوتنا، espace pour la tringle، حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله. نروحوا الان نشوفوا le lit تاع الغرفة تاعنا خوتنا. le lit تاع الغرفة تاعنا راهو جاي standard، يعني 1m90 على 1m60 خوتنا. كي نقول لكم standard معناتها 1m90 على 1m60 خوتنا، متر و90 على متر و60، حاجة الله يبارك خوتنا. و l'encadrement تاعو هنا خويا، l'encadrement كيما راكم تشوفوا خوتنا كامل en bois hêtre، وهنا خدمناه لكم ب skaï خوتنا، وال skaï هذا anti-tache خوتنا، حاجة الله يبارك. خويا ياسين نورو لهم ال petit dossier، ال petit dossier كذلك خوتنا l'encadrement en bois hêtre، عندكم ب skaï هنا، حاجة الله يبارك. هذا هو le lit تاع الغرفة تاعنا. نروحوا نشوفوا les tables de nuit خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها قاعدة en bois، يعني en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. عندكم un seul tiroir كيما راكم تشوفوا، رايه télescopique يعني رايه تركيه، حاجة الله يبارك. وزيد غامق الداخل يرفد خير وبركة، حاجة ما شاء الله. وزيد حاجة اخرى، la table de nuit راهي مرفوده على الارض خوتنا كيما راكم تشوفوا، la table de nuit راهي مرفوده على الارض. نروحوا نشوفوا la coiffeuse تاعنا خوتنا، la coiffeuse تاع الغرفة تاعنا كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة الله يبارك خوتنا. عندكم trois، ولا نروح نورو l'encadrement تاع المراية تاعنا خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. عندكم قاعدة en bois كيما راكم تشوفوا، plus trois tiroirs خوتنا، plus trois tiroirs، حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله. هنايا télescopique كيما راكم تشوفوا، يعني les poignées راهم en bois كيما راكم تشوفوا، هذوما les poignées تاعها، حاجة ما شاء الله. والحاجة اخرى خويا ياسين que la coiffeuse راهي مرفوده على الارض، حاجة ما شاء الله. خوتنا كنتو مع la chambre classique فانجي اللي السعر تاعها 16 مليون 800 خوتنا. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بنا الارقام اللي راهي ظاهره في الشريط الاحمر. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، صحة فطوركم، سلام.